طبول الحرب ها هي تقرع، وحين الطبول تزمجر الحلم في ذواتنا يدمع. طبول حرب هي الكبرى، كأننا من أخواتها ما استخلصنا عبرة، كأننا بتاريخنا المشؤوم ما كنا أدرى. فحين الطبول تدق يسلب منك يا ابن آدم كل حق، يسلب الأمن والسلامة، يسلب منك معنى الكرامة. فطبول الطغاة لا ترق، فهم طغاة يستكثرون عليك حق الحياة. لا مشاكل إن شردوك، إن هجروك، إن ألقوك في الشتات. فهيا يا طغاة حربكم الملعونة أعلنوها، أكملوا تدمير مدائننا ثم عنونوها. هي حرب لأجل إرساء السلام، فالشمس لا تسطع عندكم إلا من رحم الركام. فيا طبول الحرب دقي واسلبيني كل حقي. كيف يعقل أبرياء الأرض تقتل باسم السلام، باسم المقدس؟ كيف يعقل أناس تباع، أناس تباد لأجل عيون تجار البشر وتجار المسدس؟ كيف يعقل، كيف يقبل يا عصبة الأمم، يا ملاذ كل شعب قد ظلم، يا من أعلنت حق الشعوب في تقرير مصيرها؟ ها هم طغاة الأرض يتدخلون في عمق ضميرها. أين حقوق تلك الناس البسيطة؟ أناس لا نراهم على الخريطة، نساؤهم تسبى، رجالهم تقتل، بيوتهم تهدم، أطفالهم تردم، تسلب حضارتهم ومن التاريخ تشطب. كيف يعقل، كيف يقبل، كيف طغاة الأرض عن هذا لا تسأل؟ فيا طبول الحرب دقي ودقي ودقي ودقي، وحاولي سلبي ما تبقى من حقي. ويا طغاة الأرض هلموا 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 وللشر ضموا. ولكن مهما فعلتم، مهما قتلتم، مهما سلبتم، مهما نهبتم، مهما حاصرتم شعوبا، مهما أقفلتم دروبا، مهما أحرقتم حدود، لن تسلبوا أصحاب أرض حق الوجود.